السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الالتماس على الأحكام من أفضل الوسائل لإعادة النظر في الدعوة. يعني باختصار أحيانا يكون عليك حكم قضائي والحكم فيه بعض الثغرات وبعض الأمور الغير وجيهة وغير منطقية لأي كان سبب صدور هذا الحكم واكتسب الحكم القطعي. ما هو الحل؟ الحل هو الالتماس، لكن عندنا الإشكال الأكبر: لماذا يرفض الالتماس؟ سأنبه على ثلاثة أمور هي من أكثر أسباب رفض الالتماسات. لو راعينا الأمور الثلاثة سيكون الالتماس له قوة بإذن الله. الأمر الأول من أسباب رفض الالتماس أن الالتماس يقدم ولا يشار إلى انطباق الالتماس على المادة 200 من نظام المرافعات الشرعية. يعني باختصار يا أخي الكريم، الالتماس نص النظام على أن هناك فقرات إذا وجدت يحق لك الالتماس على الحكم وإعادة النظر في الدعوة. للأسف الكثير يقدم التماس ما أشار لهذه النقاط، أو التماس غير مطابق. لابد أن تتحقق من مطابقة الالتماس لهذه الفقرات. يعني مثلا في نص المادة 200 يحق للملتمس إعادة النظر في الدعوة في الأحوال الآتية، ثم ذكر جملة من الأحوال. لابد التماسك يكون على واحد أو على بعض الأحوال الموجودة، لا تجيب شيء غير هذه الأحوال. يعني مثلا الفقرة واو: إذا كان الحكم غيابيا. إذا كان الحكم صدر عليك بشكل غيابي وأنت ما بلغت بطريقة نظامية، لأنك لو بلغت ترى الحكم أصبح حضوري. فالخلاصة لو كان الحكم غيابي تقول والله إن الحكم غيابي وبناء عليها أنا أطلب الالتماس. مثلا الفقرة باء: إذا عثر الملتمس على أوراق مؤثرة في الدعوة تعذر برازها وقت القضية. لو وجدت أوراق مؤثرة، يعني بعد انتهاء القضية واكتساب الحكم القطعية، وجدت أوراق وإقرارات أو وجدت أي أوراق تدل على الحق الذي لك أو الحق الذي تدفعه اللي حكم عليك فيه، أيا كان نوع الأوراق، أوراق مؤثرة وجديدة، تقدم التماس وتقول التماسي منطبق على الفقرة باء من المادة 200. هذه من أهم الأمور، بل هي أهم أمر في قبول الالتماسات. وأكثر أسباب رفض الالتماس لهذا السبب. دائما تمر على الالتماسات انظر في صك محكمة الاستئناف والقرار الصادر وبالاطلاع على الالتماس المقدم من فلان الفلاني لم نجد الالتماس منطبق على أي فقرة من الفقرات المنصوص عليها في المادة 200 من نظام المرافعات الشرعية، وبناء عليه قررنا رفض هذا الالتماس أو عدم قبول هذا الالتماس. إذن لابد تتحقق من مطابقة الالتماس لهذه الفقرات. الأمر الثاني من أسباب رفض الالتماس أن يصاغ الالتماس كأن لائحة اعتراضية. يا جماعة الخير دائما ننبه: الالتماس ليس اعتراضا. أكثر الالتماسات التي مرت علي وأراهن على هذا هي اعتراض وليست التماس، بس فيها كتابة التماس، فيها كليشة جميلة. أحيانا بعضهم يحط المادة 200 كذا زي البرواز في أول الالتماس، لكن الواقع هو اعتراض. كيف الفرق بين الالتماس والاعتراض؟ باختصار الفرق بين الاعتراض والالتماس: الاعتراض هو نقاش الموضوع الدعوة. الالتماس مختلف تماما، هو أن تجد أمور تنطبق على الفقرات الموجودة في المادة 200. للأسف الكثير في الالتماس يجعل اعتراض. كيف يجعل اعتراض؟ يعني يجي يقول الدائرة حكمت بإثبات شهادة الشهود، شهادة الشهود غير موصلة، البينة ما تكفي، التوقيع غير مطابق، أقر المدعي، أقر المدعى عليه، وهذا غير منطقي. هذا يا أخي الكريم ليس التماسا، هذا اسمه اعتراض، هذا مناقشة الموضوع الدعوة. هذا متى تبديه وقت الاستئناف، ممكن في النقد، ممكن تجعل فقرة من الفقرات التابعة في الالتماس، لكن الأساس ليس هذه الأمور التي قد وردت في اللائحة الاعتراضية. يعني باختصار بعض الالتماسات لو أجي آخذ لائحة الاعتراض ولائحة الالتماس وأطابقها أجدها منطبقة، بس أنها أعاد الصياغة وغير وقدم وأخر، وهذا غير صحيح، وهذا ما يسمى التماس، بس اسمه كذا في الموضوع التماس. لذلك لابد نفرق بين الالتماس وبين الاعتراض. السبب الثالث من عدم قبول الالتماس أن البعض لا يصدر اللائحة بالفقرات النظامية ثم يشرح انطباق الالتماس على هذه الفقرات. يعني أن ذكرنا في الفقرة الأولى أن البعض ما يجيب حيثيات منطبقة على الفقرات المنصوص عليها في المادة 200، لكن البعض يوفق أنه يكون عنده حيثيات، لكن للأسف لما يجي يصيغ اللائحة وش يسوي؟ يذكر كلام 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 كلام، هو كلام صحيح منطبق على المادة 200، لكن ما بين للدائرة القضائية وجه انطباق هذه الحيثيات على المادة 200. يعني كونك عندك مثلا المنطوق الحكم يناقض بعضه بعضا، هذه من الفقرات، لكن يجي يقول لك الحكم صدر وتناقضت الدائرة وصار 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 وصار، وهذا من أسباب قبول الالتماس في الأخير يحطها. هذا لا شك أنه وضح الفكرة وهو منطبق، لكن أحيانا لا ينتبه له، مثل لو كان في أول اللائحة قال عندي فقرات منطبقة على المادة 200 أو عندي حيثيات منطبقة على المادة 200، الفقرة الأولى كذا وبيان الفقرة كذا وكذا وكذا، وأسرد الأمور اللي بناء عليها بالفعل منطوق الحكم مثلا يناقض بعضه بعضا. إذن هذه الأمور الثلاثة لو ركزت عليها سيكون الالتماس له أثر واضح إن شاء الله. أسأل الله لنا ولكم التوفيق والسداد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.